اسمع، اسمعني اخي العزيز، اسمعني، راه ما بقى ما يعجب. اسمعني، اسمعني، اسمع. شحال من واحد دابا كيقول لك انا دبرت على مراة مزيانه، بنت والله الا من داك الشيء الرفيع، كنتي داخل معاها بحوايجها ولا يعني عالم على الطاويه ديالها، لا والله الا كتحبني وعرفتي وانسانه قلبها كبير وحكات لك على والديها وحكات لك على الماضي ديالها وحكات لك على بزاف ديال الحوايج. هنا كاين شي ناس كيبداو يقولوا شي هضره يعني ما كيفهمها حتى في التالي، عاد كيفهمها في التالي كيلقى ديك الانسان اللي كان كيشكر فيها واللي كان كيقول لك بانها انسانه وقلب كبير والحب وكذا وهذاك الشيء، اكبر متلاعبه ومختصه يعني في التلاعب بالعواطف ديال الراجل. كتعرف شنو هي المرأة المتلاعبة؟ المرأة المتلاعبة يعني تلعب عليك كيف بغات باسم الحب. والراجل اللي غادي يقول لي راه الحب كاين غادي نوري ليه وجهه في كفاه. كاين الفلوس، كاين المتاع، كاين القرمومه، كاين با عمر. هادشي علاش كيدوروا العيالات. نكونوا واقعيين. اما الرجال راه في كل مكان، راه المراة الا خصها راجل تمشي تضحك ليه غير ضحكه وها هي جابته وقضات معاه داكشي اللي قضات. فهموني اش كنقول وصافي، والله يعاون الله يعاون. ولكن داكشي il se base يعني على المال، على l'argent. يعني المراة كتبعك pour des raisons pécuniaires. حل عينك شي شوية وحل ودنيك شي شوية. هنا المرة ملي كتشدك بديك اسم الحب وكذا وانا وانا وانا، هذيك الساعة كتوريك النجوم في عز النهار، توريك النجوم، وهذيك الساعة كتبدا تنتقم منك انتقاما شديدا، تبدا تهدم فيك. ملي كتمكن منك كتبدا تهدم فيك، وهذيك الساعات كتعرف بانك كنتي معاشر مع اكبر حيه قتاله ديال افريقيا. كاين واحد النوع ديال الافاعي اللي كاين على ما اظن في الكوت ديفوار على ما اظن. هذيك حيه الا ضرباتك ما كتنوضش نهائيا. وهذه هي المراة دابا ملي كتفيق من النعاس كتلقى راسك بانك كنتي معاشر مع حيه غير زقلاتك، راه هدمت لك الصحة ديالك وكذا وداكشي، ولكن ما قتلاتكش زقلاتك، ولكن راه هدمت لك الصحة ديالك، خرجت لك على المتاع ديالك، دات لك رزقك، يعني وغتكتشف بانك كنتي مع اكبر سارقه في البيت ديالك. كانت عندك انسانه سارقه، يعني تسرق لك الفلوس، تقلب لك جيابك، ملي كتكون ما حاضرش كتسرق ودير لامها، يعني تهز زيت، تهز عسل، تهز متاع، لوز، قرقاع، كذا الى اخره، كلشي ديك المسائل اللي هي ثمينة كتهزها كديها لامها هي، وكدور واحد اليومين ولا ثلاثة كتقول لك داكشي تقاضى يلا، وكتعطيك الشريطه وكتقول لك سير تقدم من جديد. المراة اللي ما كتسمعش منك وما كتحترمكش، انه والمراة اللي qui n'obéit pas، المراة اللي ما كتمتثلش الاوامر ديالك، هذه راك كتعيي معاها في الراس ديالك، هذه غادا تمرضك بال stress وغتمرضك بال tension وغتمرضك بزاف، يعني ب autant de maladies. هذه ما عندهاش المكانة ديالها معاك في البيت، هذه ما عندهاش المكانة. بحال ما هاد النوع ما تعطلش عليه، بحال ما هاد النوع الزرب عليه وما تعطلش عليه. وصافي الخبر دابا راه في راسك. السلام عليكم.